شيء يظل ما يفضلش من النتيجة اليوم، هكا تلقاو رواحكم بعيد ب5 نقاط، مسافة 5 نقاط على منافسكم باش. Bon، الحمد لله على la victoire نتاعنا نتاع اليوم، vu les résultats نتاع l'Étoile وكاع خدمتنا برشا، وكما يقول لك vu le rendement نتاعنا اللي عملناه، parce que ال premier match ما عديناش ماتش باهي، mais pour ال deuxième match الحمد لله عدينا ماتش باهي وريت ال résultat. ان شاء الله نكملوا، احنا نخمموا match par match، وان شاء الله قدام مازال الخير ان شاء الله. هشام، يظل يدخل معناها اللاعب هشام بالقروي في اول الموسم صعيب شوي، mais توا حسينا ولينا نحسوا هشام معناها بدا ياخذ في بلاصته وياخذ في ال confiance اكثر. هذا يظل بفعل المباريات، تتالي المباريات، ثقة المدرب. ما يخفالكش اي ملاعب يكون étranger ولا l'adaptation ديال ال début تكون un peu difficile، mais الحمد لله يا ربي رجعنا بالقدا ورجعنا نخدموا، الحمد لله يا ربي، وان شاء الله ما خير ان شاء الله القدام ان شاء الله. هشام، bientôt يظل باش توصل convocation رسمية لهيئة النادي الافريقي بخصوص دعوتك للمنتخب، حاجة تفرح يظل كنت تستنى. Bien sûr، كما قلت لك يعني فما تحسن في ال rendement، في كانت convocation تاع l'équipe nationale، يعني فما حاجات تحسنوا وتحسنت برشا. ان شاء الله بربي تكون convocation تاع l'équipe nationale اللي كنا نستنى فيها عندي مده، ان شاء الله بربي تكون بحاجة فيها الخير عليها ان شاء الله يا ربي. معناها في الاخر معناها كلام خليلوزيتش المدرب السابق نتاع منتخب الخضر معناها مش صحيح، اللي يلعب في النادي الافريقي ينجم يوصل معناها l'équipe nationale كيما جابوا كيما. ما يخفالكش انا حتى انا نلعب في نادي كبير و presque نلعب في منتخب وطني. كي تقول النادي الافريقي تقول المنتخب الوطني. J'aimerais bien كيما نقول لك باش نكون في المنتخب الوطني، و quel que soit اذا ما فماش كانت convocation ولا في تاع المنتخب الوطني، حتى انا نكور في المنتخب الوطني و toujours ماذا بيا نكون باش نفرح بلادي وعلام تاعي الجزائر ان شاء الله. يعطيك الصحة.